السلام عليكم. هل هذه آثار سفينة نوح الحقيقية؟ يعتقد الخبراء أن سفينة نوح موجودة على جبل أرارات في تركيا، حيث وجدوا هناك آثار خشبية غامضة تم اكتشافها في المنطقة، قد تكون دليلا على أنها سفينة نوح. سنتعرف عليها الآن، ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب بالفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذا المقطع. وأشار الباحثون إلى أنه يمكن أخيرا الكشف عن السفينة في منطقة جبل أرارات في ولاية إغري في شرق تركيا. وكان الباحث الأمريكي البروفيسور بول إسبرانتيمان بين أكثر من 100 عالم يتحدثون خلال ندوة دولية عقدت على مدى 3 أيام حول جبل أرارات وسفينة نوح، ودراسة الأدلة بشأن مكانها النهائي. وتقول قصة السفينة بحسب الكتب السماوية بأن الله أوحى للنبي نوح عليه السلام ببناء سفينة يحمل فيها زوجين من كل نوع من الحيوانات قبل إرسال الطوفان المدمر. وبحسب ما جاء على لسان الباحثين فإن السفينة طفت لمدة 150 يوما إلى أن استقرت على جبل أرارات عندما بدأ منسوب الماء ينحسر. وادعى الخبراء أن أثار السفينة الخشبية عثر عليها في جبل أرارات قبل 7 سنوات. ووفقا لتقرير صحيفة ذا إكسبريس فإن البروفيسور إسبرانتيمان مقتنع بأن ما ذكر من معلومات حول تلك الآثار صحيح، وهو يدعو إلى المزيد من البحث العلمي الجاد والصارم في منطقة أرارات. وقال إسبرانتيمان سيتم نشر استنتاجاتي في الكتب والمنشورات والمجلات، ولكن في هذه المرحلة من المبكر جدا معرفة نتائج ما سنتوصل إليه. وأكد البروفيسور أوكاتاي بيلي من جامعة اسطنبول أن سفينة نوح والطوفان ليست أسطورة لأنها مذكورة في جميع الكتب السماوية. ولكن الدكتور أندرو سينيليغ الذي كان يحقق في الموقع الذي تم العثور فيه على الآثار يقول إن جبل أرارات تكون بعد أن تراجعت مياه المحيط، ولكن قد تكون تعلقت السفينة على جبل عالي آخر في المنطقة في ذلك الوقت. ومن المقرر أن يبدأ الباحث الأمريكي بول إسبرانتيمان رحلة بحث علمية في المنطقة، وقد أعرب عن رغبته في العمل مع جيولوجيين وعلماء الآثار من أجل المزيد من البحث في المنطقة وكشف الألغاز المحيطة بالسفينة وحادثة الطوفان. شكرا لكم على المشاهدة، لا تنسوا مشاركة الفيديو والإعجاب به والاشتراك بالقناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة معلومة في كتاب، ولا تنسى الاشتراك في القناة الاحتياطية، ستجدون الرابط في وصف الفيديو.